أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج منتدى الصحافة. غطى الإعلام الفرنسي بكثافة الذكرى العشرين لجلوس الملك محمد السادس على عرش المغرب. تطرق إلى محاولاته بشأن طي سجل انتهاكات حقوق الإنسان الجسيمة التي ارتكبت في عهد والده، كما تناولت إصلاحاته السياسية وإنجازاته الاقتصادية، غير أن الصحافة الفرنسية لم تغفل أيضا جوانب النقص والقصور في أداء العاهل المغربي، فقد أبرزت إخفاق السلطة المغربية خلال العقدين السابقين في القضاء على الفقر والأمية اللذين تعاني منهما قطاعات واسعة من الشعب المغربي، ناهيك عن تفاقم الفوارق التنموية بين أقاليم المملكة وتراجع وضع حقوق الإنسان في البلاد. للحديث عن هذه التغطية يسعدني أن أستضيف اليوم أبو بكر الجامعي، وهو إعلامي وأستاذ جامعي مغربي، والكاتبة الصحفية زينة الطيبي، والكاتب الصحفي صديق حج. أهلا بك. أهلا وسهلا بكم جميعا. أهلا. أبدأ معك زينة. ما هو في نظرك سر أو سبب هذه التغطية المكثفة، وكأن هذا الحدث حدث وطني فرنسي؟ بالطبع نحن بنعرف أنه فرنسا أو أوروبا إجمالا لها شريك مهم وهو المغرب. شريك بالنسبة للاقتصاد، شريك بالنسبة لمكافحة الإرهاب، جغرافيا منه بعيد عن وحتى بالنسبة للعلاقات البشرية بين إنسانية. فرنسا فبطبيعة الحال الصحافة الفرنسية رح تهتم خصوصا 20 سنة لعهد محمد السادس، الملك محمد السادس، مثل ما بيقولوا انه بيلان، نعم، حصيلة. نعم. فبطبيعة الحال الصحافة الفرنسية رح تتكلم عن هالموضوع وتركز. كما انه انا حابة احكي اقول انه كتير الصحافة الفرنسية حكت عن 20 سنة. سنتطرق إلى كل الجوانب. لكن صادق، أنت أيضا سأعود إليك زينة، سأعود إليك لاستكمال إجابتك بشأن أي نقطة تريدين التطرق إليها. شكرا. صديق، أنت أيضا تتابع العلاقات الفرنسية المغربية منذ عقود. نعم. باعتبارك مقيما في فرنسا. نعم. وصحفيا فيها. ما الذي في نظرك يبرر هذا التركيز الشديد على هذا الحدث، أي مرور 20 سنة على تنصيب الملك محمد السادس؟ هناك المعطيات التي ذكرتها زميلتي. العلاقات، هناك علاقات قوية ما بين فرنسا والمغرب منذ سنين، يعني لم أقل قرن من الزمن. نعم. أو قبل الحماية، قبل الحماية. هناك كذلك الظرفية السياسية، يعني على أن تأتي هذه الظرفية 20 سنة من ملك محمد السادس. نعم. تأتي في إطار سياسي عام متميز له خصوصيته، ألا وهو الربيع العربي والتطورات التي عرفها العالم العربي منذ 2011 حتى 2019. كذلك هناك طبيعة العلاقات المتميزة. هناك علاقة متميزة بين المغرب وفرنسا لا يمكن إنكارها. نعم. ولكن بجانب هذا يا عبد الله، أعتقد على أن الصحافة الفرنسية تهتم بما يقع في شمال غرب أفريقيا بشكل عام عندما تكون الأحداث أحداث قوية مثل 20 سنة من الحكم، أو أحداث سياسية أو اجتماعية، أو ما يقع في الجزائر الآن، ما وقع في تونس، ما يقع في تونس إلى آخره. بشكل عام المغرب شريك، وكما قالت صحيفة لوموند يشكل الآن الركيزة الأساسية التي تستند عليها السياسة الخارجية في منطقة المغرب الكبير، نظرا للجو العام الذي تمر منه المنطقة سياسيا في شمال غرب أفريقيا. تعرف ما الوضع في الجزائر، تونس لا زالت تمر من مرحلة مد وجزر على المستوى الديمقراطي، ليبيا تعرف ما هي الوضع السياسي في ليبيا إلى آخره. ثم أن هناك العلاقة ما بين المغرب وأفريقيا الغربيا، وعلاقة فرنسا وأفريقيا الغربية. كل هذه معطيات تجعل من الاهتمام الصحفي، أقول الاهتمام لا أقول الطريقة أو الشكل أو المضمون. نعم. أتكلم عن الاهتمام تماما. في وجهة نظري مبرر طبيعي جدا. جيد. أبو بكر الجامعي، أنت أيضا تتابع هذه العلاقات منذ سنوات طويلة. هل ترى أن هذه التغطية كانت تتناسب مع الحدث، أو أنه كان مبالغا فيها؟
لا أعتقد أنه كاين نوع من المبالغة في بعض الصحف، كاد أقول في أغلبية الصحف أنه كاين واحد التصور إيجابي مفرط أعتقد للوضع في المغرب الذي يناقضه هناك تقارير عدة من داخل المغرب ومن خارج المغرب عبر البنك الدولي إلى آخره التي تسير ضد هذه الصورة المفرطة في الإيجابية. ولكن كثافة الاهتمام هي شيء طبيعي جدا. الأخوات تكلموا عن معطيات عدة تقل التاريخ، العلاقة الوطيدة ما بين الملكية المغربية والنخب الفرنسية، هذا شيء معروف. المامونية لعبت دور وطيد في السياسة الخارجية من هذه الزاوية بالذات أبو بكر. وحتى من الناحية الاقتصادية أظن أن فرنسا الآن ثاني أهم شريك اقتصادي بعد إسبانيا. نعم. والجانب الجيوستراتيجي كان هناك تغطية كثيفة أيضا جدا لهذا الحدث. وحتى نعم. في أمريكا يعني كان في لكن زينة نيويورك تايمز. ولكن أبو بكر، هناك من يقول بأن الإعلام الفرنسي بشكل عام مولع بتغطية الشؤون الأنظمة الملكية، أنه حينما حدث في بريطانيا مثلا يتعلق بالعائلة الملكية أن هنالك نوعا من الإغواء الملكي أو الحنين إلى الملكية لدى النخب الفرنسية أو جزء منها. يقال أنهم ندموا عن إبادة ملكيتهم فالآن مهتمون بملكية يعوضون عن ذلك بالاهتمام بالملكية المغربية ولبريطانيا. نوعا حسب الإعلام وحسب الصحافة وحسب الصحفيين. في عندك صحافي كتير فعلا بيندموا على سقوط الملكية. أنا كنت أمزح. ولكن للأسف في عندك صحافي مثل جريدة لوموند بتنتقد الملكية، وهي أهم شيء يعني انتقادها لكل شيء كويس واللي عم بيصير إيجابي في المغرب تنتقد لأنه نظام ملكي. الانتقاد غير مش بمحله. نعم. فهيدي من نظرية يسارية ضد النظام الملكي. صديق حجي، هل توافق على أن هذه التغطية كانت في بعض جوانبها مفرطة ومبالغة في الإطراء، أم كما تقول وهذا رأي أبو بكر الجامعي، أم ترى بالأحرى صدق ما تقول زينة الطيبي بأن هنالك بعض الصحف اليسارية النزعة التي تنتقد الملك نظرا لكراهيتها العميقة للنظام الملكي من أصله؟ دعني أفتح قوس فيما يخص علاقة فرنسا والشعب الفرنسي والنخبة الفرنسية والأنظمة الملكية بشكل عام. سؤال جيد طرحته إياه. أعتقد في وجهة نظري على أن المجتمع الفرنسي له علاقة معقدة مع الأنظمة الملكية، وكما يقول البعض على أن الفرنسيون هم دي مونارشيست سون سافوار، ملكيون لا يعرفون ذلك، لا يعرفون أنفسهم. نعم. ويظهر ذلك جليا عندما يقع حدث يمس عائلة ملكية في بريطانيا أو في بلجيكا أو في دول أو حتى في الأردن، أو حتى في الأردن الملكية. وهناك بالفعل علاقة. وحتى النظام السياسي في فرنسا يقال على أنه نظام ملكي جمهوري، وهذا صحيح لأن الدستور الفرنسي نظرا للصلاحيات التي يعطي لرئيس الجمهورية. نعم. هناك طابع من الملكية لا زال يطغو على الدستور الفرنسي، خاصة بعد دستور الجمهورية الخامسة. لكن فيما يخص الطريقة التي تعاطت معها الصحافة الفرنسية وحدث 20 سنة من ملك محمد السادس، أنا لا أتفق مع أبو بكر ولا أتفق معه. أعتقد على أنها تناولت المسائل النجاحات والإخفاقات بشكل متوازن. نعم. لقد سجلت بعض المشاكل، بعض الإيجابيات التي لا يمكن إنكارها. المغربي اليوم لا يعيش مثل المغربي قبل 20 سنة. في نفس الوقت هناك سلبيات كثيرة على المستوى الاجتماعي، على المستوى الاقتصادي، على المستوى السياسي، على مستوى حقوق الإنسان إلى آخره. ولقد سجلتها مجموعة من الجرائد، سجلت هذا الجانب السلبي كما سجلت جوانب إيجابية أخرى فيما يخص البنيات التحتية، ولو أنها لم تعطي ثمارها كما كان منتظر. جيد. لكن هذا وجود ميناء طنجة، الطريق السيار، بعض المطارات إلى آخره، كل هذا. وفي نفس الوقت التفاوتات الجهوية، التفاوتات الطبقية. جيد. اتضحت فكرتك صديق. دعني أنتقل إلى أبو بكر الجامعي. أبو بكر، إذن أين من وجهة نظرك أين هي وجوه المحاباة في تغطية الصحافة الفرنسية لهذا الحدث؟
أنا أعتقد أنه من الجوانب التي تجعل الصحافة الفرنسية وحتى الجمهور الفرنسي يهتم بالمغرب، أنه المغرب نوع من اللغز من الناحية المؤسساتية، فهي ملكية في نفس الوقت لها جوانب ليبرالية شيئا ما. أمير المؤمنين، فلما نتكلم عن الإسلاميين، أول مؤسسة إسلامية في المغرب هي الملكية المغربية، وتعتبر في الغرب وفي فرنسا بالخصوص أنها حافظة لإسلام متنور إلى آخره. فهناك متناقضات في الحامض النووي ديال المؤسسات المغربية اللي يجعل أنه كاين هناك نوع من حتى من الانبهار من هذا البلد فعلا. ولكن أنا أعتقد صميم الموضوع هو أنه ننبهر للتي جي في وللمطارات إلى آخره، ولكن ما لا نراه، وهذا شيء الآن البنك الدولي يتحدث عليه. الآن البنك المركزي في المغرب يقول، عبد اللطيف الجواري قاله في عدة خطابات له، رئيس بنك المغرب، هو أنه هذا النموذج ليس مستدام. هذا النموذج مع الأسف لا يمكن أن يخرج المغرب من بل إن عمر عزيمان وهو أحد مستشاري الملك اعترف بذلك في مقابلة نادرة مع وكالة الصحافة الفرنسية. السؤال لماذا؟ نعم. لأنه النظام المغربي استنفذ كل الإصلاحات وكل الأدوات في قفص الأدوات اللي هو يتملكه منه، التي لا تتطلب منه ديمقراطية حقيقية، لأنه المغرب ليس بديمقراطية. خصنا نتفقوا على هذا المسألة. المغرب مؤسسات سلطوية ليست مستبدة، ليست بالشكل اللي فيه يعني ليست مصر، نقول انها ليست مصر، ليست سوريا الى اخره، ولكن ليست بديمقراطية. معناه ليست النرويج مثلا. كاين تكتل السلطات بيد مؤسسة تسمى بالمؤسسة الملكية. والآن المطروح هو أنه هذا التكتل السلطات يجعل دون بزوغ المغرب في إطار نمو جيد. أنا آسف، رغم النظام دعيني أسألك لكي في الديمقراطية من خلال انتخابات انتخبوها. نعم، ولكن دعيني أوجه إليك سؤالا محددا بشأن أوجه التحامل التي رصدتها في تغطية بعض وسائل الإعلام الفرنسية لهذا الحدث. أوجه التحامل أو النقد السلبي أو التحامل غير المبرر. أنا رح أقول بكل صراحة، في صحافة في مثل الفالورز اكتويل، مثل البروغري دو ليون، مثل البروغري دالزاس، هدول صحافة إقليمية حكيوا عن الكتاب اللي هذا الكتاب الذي نعم. ألفته أنت وشارل سان برو، وعنوانه نعم. محمد السادس محصلة 20 سنة أو الملكية المتبصرة. نعم. حكيوا عنها بشكل واضح. بنفس الوقت في عندك صحافة ما فيها تنكر التطور اللي موجود في المغرب، ما فيها تنكرون، إن كانت الحدث ولا التطور ولا البنية التحتية ولا الطاقة المتجددة، كله موجود في المغرب. روح شوف بالبلدان العربية الأخرى، كله هيدا مش موجود. بالمغرب المغرب عم يتطور، وأنا إلي سنين بروح على المغرب بشوف هالتطور بعيني، مش حدا عم بيخبرني. بالإعلام الفرنسي بيقولوا لك عنه بس ما بيدخلوا بالتفاصيل، ولكن الأهم شيء عندهم ينتقدوا الحياة الشخصية للملك، وإنه زوجة الملك يعني أنه طلق زوجته. يعني أهم شيء هو التطور البلد. نعم. مش لكن زينة، دعينا ننظر ما قالته صحيفة لو باريزيان التي خصصت مقالا لمرور عقدين من الزمن على وصول الملك محمد السادس إلى سدة الحكم واعتلائه عرش أجداده. ماذا تقول؟ تقول جسور، طرق سريعة، مناطق صناعية، كهرباء في الأرياف، قطار فائق السرعة. لقد أصبح المغرب خلال 20 سنة بلدا حديثا يجذب المستثمرين الأجانب، لا سيما أنه يعكس حالة استقرار مطمئنة. ما رأيك؟ لقد قرأت هذا المقال. ما قلته هذه مقدمة للمقال، لكن في نفس الوقت نعم. المقال يتكلم عن سلبيات في المغرب، يتكلم عن هذه الإيجابيات. كل المقالات التي سجلت
الجانب الإيجابي سنتطرق إلى ذلك، سنتطرق إلى الجانب السلبي في مقالات أخرى. لا يمكن إنكارها هذه الجوانب، وهنا لدي اختلاف شيئا ما مع زميلي بكر. صديق عفوا نعم. صديق، سنتطرق إلى أوجه النقد في صحف أخرى، لكن بشأن هذه الفقرة التي وردت في مقال لباريس، نعم. هل ترى أنها دقيقة أم أنها كانت فيها بعض المحاباة؟ لا أعتقد، لأن هذه مسائل ملموسة يعني في المغرب. لا يمكن أن أقول على أنني عندما أتوجه المغرب لا أجد طرق سيار، لا يمكن أن أقول على أن المطارات لم تتغير، لا يمكن أن أقول على أن ليس هناك ميناء طنجة المتوسط. هذه مسائل تسجل، يعني لا يمكن إنكارها. هل كانت لها انعكاسات إيجابية على العيش، مستوى العيش اليومي للمواطنين إلى آخره؟ هذا نقاش آخر. نعم. أنا متفق مع أبو بكر على أن هذا النموذج التنموي في المغرب وصل إلى الباب المسدود ولم يعد يعطي ثمار، بل بالعكس سنتطرق إلى ذلك، سنتطرق إلى الجانب الاجتماعي، ولكن قدمتها مؤسسات دولية تثير ناقوس الخطر فيما يخص الوضعية الاجتماعية. سنتطرق إلى، ولكن عفوا أبو بكر الجامعي، بالنسبة لهذه الفقرة تحديدا، هل ترى أن فيها بعض المحاباة؟ شوف، أنا عندي مشكل مع كلمة الاستقرار. نعم. كان هناك تقرير للبنك الدولي شهرين قبل ما البوعزيزي ما يحرق نفسه. هذا التقرير كان يقول أنه نظام بن علي كان نظاما مستقر ونظام جدي إلى آخره. البوعزيزي قام ما قام عليه وماذا وقع؟ حرق نفسه وبدأت الثورة. لا لماذا؟ لأنه نغلط ما بين الاستقرار والركود. كيف نقيس؟ هناك خلط بين الاستقرار والركود. ليس لأنه ليس هناك أشخاص في الأصدقاء يضربون بالحجر أو إلى آخره معناه أن هناك استقرار مستديم. الاستقرار يقاس بالعدالة الاجتماعية، يقاس بالتنمية التي المتوازنة والعادلة والمنصفة والعادلة إلى آخره. مع الأسف في هذه المؤشرات النظام المغربي أخفق الحد الآن. لماذا؟ لأنه قام بأشياء إيجابية. أنا لم أقل بتاتا أنه لن تكون هناك أشياء إيجابية. كاين هناك أشياء إيجابية، ولكن ما أقوله هو أنه الإشكال اليوم هو أنه وصلنا إلى مرحلة لا يمكن أن نخلق مناصب شغل التي ستمتص هذا الفائض ديال الشبان إلى آخره إذا لم تكن هناك تغييرات مؤسساتية سياسية. بمعنى آخر، التكتل السلطات ما بين أيدي هذا النخب يعني جمع السلطات أصبح مشكل حقيقي في باب تنمية المغرب. هذا الموضوع تطرق إليه الملك محمد السادس، ودائما يلفت النظر على مشاكل موجوده وما حدا ما حدا عم بيقول انه هالمشاكل هيدي مش موجوده في المغرب. حتى الملك بالذات يلفت النظر على هالمواضيع هدول. نعم. سأعود اليك لينا، ولكن سنتوقف الان زينة لمتابعه موجز لاهم واخر الانباء على ان نستأنف بعدها هذا النقاش مباشره. ابقوا معنا من فضلكم. أهلا وسهلا بكم في الجزء الثاني من برنامج منتدى الصحافة الذي نخصصه اليوم لتغطية الإعلام الفرنسي لمرور 20 سنة على اعتلاء الملك محمد السادس لعرش المغرب. وأذكر بأنني أستضيف للحديث عن هذا الموضوع أبو بكر الجامعي، وهو إعلامي وأستاذ جامعي مغربي، والكاتبة الصحفية زينة الطيبي، ومعنا كذلك الكاتب الصحفي صديق حجي. زينة، كنت بشأن إبداء ملاحظة ما قبل. نعم، كنت حابة أقول أنه فعلا من خلال التطور اللي عم بيعيشه المغرب في ناس بتنتقد. أول شغلة إنه أرجع أذكركم بموضوع معين، ترامواي الرباط، كتار اللي انتقدوا الترامواي إنه زعج العالم، واليوم الترامواي عم بيساعد للعمل وللطلاب اللي موجودين بمدينة سالي، من سالي إلى الرباط إلى الجامعات في الرباط للعمل أو للجامعة. نعم. هالترامواي بالأول كل اللي بدهم ينتقدوا التطور في المغرب انتقدوا، اليوم تراجعوا يعني كل تطور عم بيصير بالأول عم بتحس إنه مثل التي جي في، انتقدوا التي جي في بين مدينة طنجة والدار البيضاء الذي يعتبر الأول من نوعه في إفريقيا. فعلا. نعم. يعني هذا الشيء التطور بيساعد الاقتصاد، مش المنظر، مش يجذب المستثمرين أيضا. فعلا. نعم هذا صحيح، لكن لا شك أن موضوع الإنجازات الاقتصادية وفي مجال البنية التحتية
هي مسألة متفق عليها من قبل الكثيرين. لكن لننتقل الآن إلى الحصيلة السياسية. أبو بكر. لا الله يخليك، نعم. عندي كلمة على المسألة الاقتصادية. نعم. الأنظمة السلطوية تتسم بغياب مفهوم مهم جدا في الاقتصاد، وهذا الغياب اسمه مفهوم تكلفة الفرصة البديلة، لو كو دوبورتونيتي. لما يكون هناك مثلا استثمار في التي جي في، في الديمقراطيات ماذا يقع؟ هذاك النقاش حول هذا الاستثمار يكون في إطار تداولي، اوكي، والامه عبر ممثليها في البرلمان تقرر انه انجع استثمار بالنسبه للمغرب باكمله هو التي جي في. نعم. ليس محطه قطار، او ليس مثلا مدارس او مستشفيات الى اخره. هذا المفهوم تقريبا لا اريد ان ابالغ موجود، ولكن وجوده ضعيف جدا في المغرب. بمعنى اخر، لما يقال لي تراموي عجيب، فعلا التراموي عجيب والتي جي في عجيب، ولكن ماذا كان يمكن تحقيقه بهذا المال في مجال الصحه، في مجال التعليم ومحو الاميه، فعلا في مجال التمدرس الى اخره. نعم. فانا عندي نعم. اشكال مع هذا النوع من الافكار. نعم. ثاني شيء، قيل من قبل أنه الملك استدرك هذه المسائل وهو واعي بهذه النواقص. الإشكال في المغرب هو مع الأسف النظام المغربي أبان أنه يتحرك تحت الضغط. مثالين بسيطين. نعم. مارس 2011 الملك يلقي خطاب اللي هو خطاب تاريخي يقول فيه: نحن نحتاج إلى تغيير دستوري. لعقود وسنوات مغاربة معارضون كانوا يقولون نحتاج تغيير الدستور، وكانوا يضعون في الحبس وكانوا يمنعون حتى مع محمد السادس. توصيات هيئة الإنصاف المصالحة والإنصاف قالت في توصياتها في 2005، وهي فيها نواقص كثيرة، ولكن قالت في التوصيات أنه يلزم لكي تكون نقلة نوعية نحو حفظ حقوق الإنسان يجب أن يكون هناك تغيير دستوري، ولا شيء وقع حتى خرجوا المغاربة للأزهر عام 2011. نفس الشيء حتى خرجوا المغاربة نفس الشيء بالريف والنموذج الاقتصادي. نحن ممنونين لإخواننا في الريف لأنهم هم الذين أجبروا النظام أن يقول النموذج الاقتصادي فاشل. نعم، ولكن زينة عفوا دعينا ننتقل إلى موضوع آخر وإلى نص ورد في صحيفة لفيغارو لكي أطلب من صديق حاجة التعليق عليه. صحيفة لفيغارو قالت ما يلي، قالت في مقال طبعا تضمن جوانب أخرى لكن أخذنا منه هذه الفقرة تحديدا. قالت إنه بعد 20 سنة بقي النظام على حاله، إلا أن محمد السادس خلافا لوالده أدرك منذ البداية أن عليه أن يتقاسم السلطة، وأعطت مثالا على ذلك بأن الملك أو القصر الملكي يدير الدبلوماسية والدفاع والداخلية، لكنه ترك للحكومة الاقتصاد والشؤون الاجتماعية. هل هذا صحيح؟ الجواب ليس بنعم بلا. السؤال سؤال عمق وسؤال جد معقد. نعم. بكل تأكيد دستور 2011 في روحه قول روح دستور 2011 يحول الملكية المغربية من ملكية نافذة وتنفيذية إلى ملكية شيئا ما يتقاسم فيها الملك السلطة. روح الدستور. هل على مستوى الممارسة هذا صحيح 100% أم خطأ؟ أعتقد على أن الجواب بين الاثنين. هناك مجموعة من القضايا أصبحت الآن بيد رئيس الحكومة والحكومة، تعيينات موظفين ساميون إلى آخر الشيء الذي لم يكن جاري به العمل تحت الحسن الثاني، حيث كان حتى الموظفون الساميون يعينوا الحسن الثاني ويوقع على تعييناتهم إلى آخره. نعم. اليوم أصبحت هناك بعض الاختيارات ممكن أن تكون في بيد الحكومة إلى آخره. المشكل في المغرب هناك إشكالين، وأن الملكية في المغرب لم تنتقل إلى ملكية برلمانية لكي يصبح فيها تقاسم السلطة حقيقيا. ومن جهة أخرى هناك ضعف الأحزاب السياسية وعدم نضجها وقوتها السياسية. ليس هناك من حزب سياسي في المغرب اليوم له مشروع بديل مجتمعي واضح. نعم. ليس هناك من حزب. أنا متفق على أن النموذج التنموي في المغرب نموذج راكد وفاشل إلى حد اليوم، لكن هل هناك من حزب له نظرة شمولية وبرنامج اجتماعي سياسي اقتصادي بديل واضح المعالم إلى آخره؟ هذا غير صحيح. إذن من هذا المنطلق تقاسم السلطة جد صحيح. زينب، ملاحظة الأخ أنه الأحزاب السياسية ما عم تلعب دورها كويس في المغرب فعلا، ورغم أنه عندهم مجال يلعبوا دور، بس لكن للأسف بتحس أنه ضعف الأحزاب السياسية
وبهالصيغة ولكن لكي نبقى في أن الملك محمد السادس يلعب دور بالفرنسي يقولوا جارد فو، يعني يحافظ على يعني تسير الامور بشكل طبيعي، عندك دور الرقيب الساهر على مصالح البلد. ولا لانه الحكومه الحاليه ياما في انتقاد بالنسبه للحكومه. انا يعني انا لست مغربيه، ولكن تتابعين شؤون المغرب وألفت كتابا عن المغرب. أيوة، بتشوف إنه الحكومة الحالية ما عم بتلعب دور مثل ما لازم. إذن سنعرف الآن من أبو بكر الجامعي، هل يرى أن الحكومة لا تلعب نظرا لقصورها الذاتي، أم لأن السلطة الموجودة في القصر الملكي لم تترك للحكومة فرصة للعب دورها؟ شوف، أنا أريد أن أتكلم عن هذا المنطق الذي سمعناه الآن، منطق تقاسم السلطة. ما قالته فيغارو أن الملك يتقاسم السلطة حاليا. إذا كانت الأحزاب فاشلة ويجب أن نحمد الله أننا لنا ملك متنور، ما نقوله ضمنيا أنه الشعب المغربي شعب متخلف، لأنه هذه الأحزاب نابعة من هذا الشعب، فبالتالي الشعب المغربي لا يعرف كيف اختيار نخبه، وبالتالي هذا المنطق إذا تبعناه معناه أن الشعب المغربي شعب قاصر لا يستحق أن تعطى هذا. ولكن بعيدا عن هذا المنطق، عفوا بعيدا عن هذا المنطق أبو بكر، عفوا بعيدا عن هذا المنطق، أنا أريد من أبو بكر، هل ترى أنت عفوا هذا منطق بغض النظر عن هذا المنطق، لنصرف النظر عنه، لكن هل بحكم معرفتك لشؤون المغرب هل السلطة الآن مركزة في القصر الملكي أم أنها موزعة مع المؤسسات الدستورية الأخرى؟ ليست. شوف، بالنسبة للدستور نتفق مع الأخ بما قالوا على الدستور، لكن أريد أن أضيف شيء بالنسبة للدستور المغربي ديال 2011. الدستور المغربي في 2011 هو عارضة ديمقراطية جميلة، ولكن دستور سلطوي. عارضة بمعنى أن يعرض فيه القيم الجميلة، أن الحقوق المرأة، الأقليات إلى آخره، ولكن الدستور ليس عارضة. الدستور هي مجموعة من الآليات التي تتمن وتحقق هذه القيم، ومع الأسف لما نتصفح هذا الدستور، هذا دستور سلطوي. بالعكس، في بعض الجوانب الطفيفة حتى بالنسبة للنظام التشريعي. ولكن في المغرب تعرفوا أن الملك يترأس مجلس الوزراء، تعرفوا أنه الأمانة العامة التي هي مهمة جدا في صيرورة التشريع الملكية هي التي تتحكم فيها حتى. نعم. ولا أتكلم ولا أتحدث عن الجانب الأمني، ولا أتحدث عن الجانب التنفيذي. نعم. عندي ملاحظة. صادق عفوا صديق، بغض النظر عما يقوله الدستور، لأن النصوص لا تزن شيئا دون ممارستها ودون تفعيلها على أرض الواقع. هذا ما قلته. أنا أريد منك أنت، نعم، بناء على ملاحظاتك، نعم، في الواقع، نعم، عمليا، نعم، من يملك السلطة الفعلية في المغرب اليوم؟ الملك. شكرا جزيلا. لا أقول الملك. الملكية في المغرب ملكية تنفيذية إلى حدود اليوم. هذه مسألة لا يمكن أن نقول على أنها ملكية تدبيرية تنفيذية. ملكية تنفيذية، لكن دعني أقول الملك يحكم ويسود في نفس الوقت. السيادة كما كانت عليه في عهد الحسن الثاني لم تعد كما هي عليه اليوم، لأن اليوم أصبح من الضروري تعيين الوزير الأول إلى آخره، بل يعني ما يسمى بالمنهجية الديمقراطية إلى آخره. هذه يعني الملك مجبر على تعيين رئيس الوزراء من الحزب الذي يتصدر الانتخابات التشريعية. دعني أوضح. بمكر ولكن يبقى على أنه الحزب أغلبية هو العدالة والتنمية. دعني أوضح فيما يخص الأحزاب والشعب المغربي إلى آخره، لأن لا أريد أن يفهم من كلامي كلام مغلوط. نعم. أقول وأريد الجواب منك، هل تعرف حزب في المغرب له مشروع وبرنامج سياسي اجتماعي متكامل؟ الأحزاب الموجودة الآن لا نتفق معك، ولكن واضحون. لا، انتهى الكلام في المنطق ديالنا. أنا ما أقوله هو أنه النظام ليس بنظاما تحفيزيا للجودة السياسية. ما كتشدش واحد الطير وتقطع عليه الجناح ديالو وتقول له طير. بما فيه أنا ما أقول أنه النظام لا يحفز الرداء. أقول هذا بما فيه الأحزاب التي لها شرعية تاريخية كحزب الاستقلال والاتحاد الاشتراكي، وتعرف كل هذا. حزب الاستقلال مين في مرحلة معينة حزب الاتحاد في مرحلة معينة في مرحلة معينة حزب الاتحاد الاشتراكي للقوى الشعبية كانت له على الأقل رؤوس أقلام فيما يخص مشروع مجتمعي. اليوم لا أسمع
من حزب في المغرب له تصور. أنا عفوا أبو بكر عفوا بدي ارجع لكلام الاخ ابو بكر. انا اريد بالنسبه للدستور لكي لا نبقى في هذا الموضوع تحديدا لان الوقت انا بدي امرق لحقوق المراه ان نعالج جوانب اخرى. بدي احكي عن حقوق ربما المرأة. بامكانك ان تتطرقي لها عبر السؤال التالي. هناك على ضوء ما قالته صحيفه لوموند التي استشهدت بما كتبته احدى الصحفيات المغربيات. قالت هذه الصحفية المغربية أو الكاتبة المغربية التي استشهدت بها صحيفة لوموند، قالت كانت لمحمد السادس ومضاته ونجاحاته، غير أن الكثير من المغاربة في مملكته ما زالوا متروكين في الهامش. تفضلي. مين الاسم أكلاي سيدة مغربية كاتبة معروفة، أعتقد أنها الآن تدير مجلة تلكل المغربية. تلكل معروف المجلة. أوكي. يعني انتقاد تام لكل شيء، ولكن هي كانت أيضا متوازنة. هي قالت كانت لمحمد السادس ومضاته، هذا واقع ونجاحاته، غير أن الكثير من المغاربة في مملكته ما زالوا متروكين في الهامش. هذا واضح والكل بيعرف. يعني ما حدا ممكن يقول لك انه كل شيء بارفي، كل شيء تام. يعني مثل ما قلت قبل ما ندخل على الاستوديو، انا بعرف المغرب من اكثر من 20 سنه، اوكي، وانا شفت بعيني تطور هذا البلد. يعني ما في بلد عربي تطور مثل ما تطور المغرب. خلينا نشوف الكأس الملان مش الكأس الفاضي. أكيد في أشياء بدها تتحسن طبيعي، وحتى يعني المسؤولين في المغرب، حتى جلالة الملك هو بحد ذاته بيعترف أنه في أشياء لازم تتحسن في المغرب. ما ممكن تعمل هيك وكل شيء يكون تام. لا هناك كانت هناك اختيارات سياسية اقتصادية لم تعطي النتائج. كانت هناك اختيارات في النظام المغربي اختار لنفسه نظام ليبرالي لا يتماشى والظروف الاقتصادية والاجتماعية في المغرب. أنا كنت في المغرب قبل شهر وكنت في شمال المغرب، المنطقة التي ضخت فيها أموال كثيرة، ولاحظت بأم عيني أطفال في سن التمدرس يبيعون في الشوارع، يبيعون في شواطئ البحر، لهم سن 13 سنة 12 سنة، وعندما أراهم يبيعون في البحر هذا يعني على أنهم يساعدون عائلات تتكون من 5 إلى 6 أفراد. إذن وضعية على هذا المستوى. دعني أبو بكر هذه الكاتبة كانت إلى حد ما متوازنة، لأنها تعترف بأن الملك حقق إنجازات، لكنها أشارت إلى ما يسمى بالإخفاق الاجتماعي، وهو بالمناسبة اعترف به عمر عزيمان، وهو أحد مستشاري الملك، الذي قال في مقابلة نادرة لوكالة الصحافة الفرنسية بأن هنالك فوارق كبيرة ليس فقط بين الناس ولكن بين الأقاليم في المجالات، وأنها يجب أن تكون تقليص هذه الفوارق يجب أن يكون أولوية السلطة في الفترة المقبلة. الجل متفق مع هذا، ولكن هذا ماشي هو السؤال هي ما هي الآليات التي يجب تطبيقها لكي نصل إلى هذا الهدف. هذا هو النقاش الحقيقي. وبرأيك أنت ما هي تلك الآليات؟ أنا أقول لك رأيي. مثلا مسألة المرأة، لكي ربما يكون عمر عزيمان يستمع إليك الآن. أنا أعتقد أنه مثلا في قضية المرأة، ماشي غير في قضية المرأة، أنا أعتقد أنه الملك محمد السادس شخص يريد رفاهية المغاربة. أنا لا أنكر ذلك، أنا أنتقل من هذا. المشكل هو يريد الامتساك بسلطته أكثر مما يريد رفاهية المغاربة. هذا هو الإشكال. فأعتقد أن الكثير من المغاربة يرون فيه شخص اللي هو مهتم بحالتهم إلى آخره، ولكن مع الأسف هو ومن معه النخب، وأنا لا أعزل الملكية وحدها، النخبة الحاكمة مع نخب أعمال ونخب أمنية إلى آخره. هذه وسياسية كذلك. في ماذا يتجلى؟ ما هو أجلى شيء في هذه المعاملة؟ هي القضاء تتحكم فيه الملكية. الآن أصبحت المسألة رسمية 200%، لأن الملك يتحكم بصفة مباشرة وغير مباشرة في السلطة القضائية في المغرب، يعين حتى بالمفتش العام لوزارة العدل هو الذي. ولما نسأل المغاربة، هناك تقرير لترانسبارنسي انترناسيونال 2016 على العالم العربي، عدة بلدان المغرب مش غير المغرب، وسئلوا المغاربة ما هي الإدارة الدولة التي فيها أكثر رشوة، التي أنتم مرغمين أن أكثر فسادا. قالوا القضاء
والشرطه من بعدها. هذا قرار 2016. ما معنى هذا؟ معنى انه اذا لم يكن هناك قضاء لا يمكن. تكلمت عن الليبراليه، لم تكن الليبراليه في المغرب نهارا واحدا. ليست الليبراليه ماشي هي المافيا. لا تكلم عن الليبراليه تكلم عن الليبراليه اقتصاديه. لا حتى الليبراليه لا أتكلم عن الليبراليه على مستوى الحريه الاخرى. أتكلم عن الليبراليه الاقتصاديه. نعم. تقتضي قضاء مستقلا، تقتضي حفظ حقوق الملكيه، وهذا شيء ضعيف في المغرب باعتراف الجميع انه كاين مشكل في القضاء. ومع الاسف الملكيه والنخب ليست قادره على ان تتخلى على المغرب اختار لنفسه اقتصاد السوق بمفهوم الليبرالي. لا ولكن لا يمكن ان يكون هناك مفهوم ليبرالي بدون هذه المقومات. هذه المقومات ليست موجوده. صديق، هل يمكن انكار ما ورد في تقرير لإحدى المنظمات الحقوقية الذي يؤكد ما قالته هذه الكاتبة المغربية بأن المملكة هي أكثر بلدان شمال إفريقيا، هي البلد الذي توجد فيه أسوأ الفوارق في منطقة المغرب الكبير برمتها، بمعنى أكثر من تونس وأكثر ومن الجزائر. إذا ما استندت إلى تقارير دولية، أكيد المغرب يحتل رتبة بعد الجزائر وبعد تونس إلى آخره. كل هذا صحيح. أنا متفق على أن النموذج التنموي في المغرب وأتشبت على أنه اعتمد على اقتصاد السوق وعلى الليبرالية متفق مع أبو بكر، بدون أن تتماشى هذه الليبرالية مع المؤسسات التي بإمكانها أن تعطي للليبرالية نفس ليبرالي صحيح. لهذا نجد نفسنا اليوم في المغرب رغم ما قلته من إيجابيات على أن هناك فوارق طبقية أصبحت ومجالية وإقليمية إلى آخره. نعم. بكل تأكيد. نعم. المغرب يتطور، المغرب الذي لا زلنا في مرحلة المغرب النافع والمغرب الغير نافع، حيث أن هذا التصنيف الاستعماري. حيث أن لماذا؟ لأن عندما تذهب إلى المغرب كل المدن التي على السواحل على الشاطئ تعرف تقدم كل الطرق السيار والبنايات إلى آخره تمس جوهريا هذه المناطق نفس الأمر في تونس دون مناطق أخرى، وكذلك في الجزائر. نعم. للأسف. نعم هذا فعلا. نعم. يعني بغير بلدان عربية موجود الفرق موجود. يعني زينة الطبي عفوا، ولكن لا يجب أن نكمل هذه الحلقة دون أن نتطرق إلى موضوع مهم، وهو أيضا موضوع حقوق الإنسان. وهنا سنشير إلى مقال نشر في مجلة لونوفال أوبسرفاتور وكتبه أحمد رضا بن شمسي. وأحمد رضا بن شمسي طبعا كان رئيس تحرير لصحيفة المغربية هي تلكل مجلة، وبعد ذلك يدير الآن قسم الإعلام في منظمة هيومن رايتس ووتش، وبالتالي يعتبر كذلك ناشطا حقوقيا. لكن فقط نكتفي بعنوان هذا المقال، وهو محمد السادس والتراجع المقلق جدا لحقوق الإنسان في المغرب. هل توافقين على مضمون هذا العنوان؟ لا، ما بوافق على هالعنوان، لأنه أنا بلاحظ أنه الانتقاد هين. كل شيء عم بيحاولوا ينتقدوا كل التطور ولا كل خطوة عم بيسويها الملك محمد السادس، تلكال وغيرهم بينتقدوا. مثل ما قلت أول ما بلشنا البرنامج. نعم. التفكير اليساري المتطرف هيدا اللي تفكيرهم. بينسوا انه الملك محمد السادس عمل اللجنة الوطنية لحقوق الإنسان، ولا سيما في منطقة الصحراء المغربية داخلة الصحراء الغربية. يعني أنا بقول لك الصحراء المغربية. أنت بإمكانك أن تستخدمي أي وصف، أما الوصف المستخدم لدى الأمم المتحدة ولدى الصحافة الدولية هو الصحراء الغربية. حماية حقوق الإنسان موجودة. هلا كيف عم ما ننسى، بدي أذكر لجنة العدالة والمصالحة. نعم. ب 2004 بعتقد هيدي لحقوق الإنسان ولا لا؟ والملك محمد السادس أعطى تعويضات. الدولة المغربية أعطت تعويضات. أوكي، بس إنه من يا الدولة يا ساعة إنه الملك هو اللي بيقرر، ساعة اللي هي الدولة. نعم. فطالما الملك هو اللي بيقرر مثل ما عم بتقول. ولكن لم يحاكم أي أحد من المسؤولين عن انتهاكات حقوق الإنسان في تلك الفترة. كان هنالك 16 ملفا تمت معالجتهم وتسويتهم، لكن لم تكن هنالك محاكمة أو محاسبة لمرتكب انتهاكات حقوق الإنسان. كيف يعني وقت اللي بتيجي بتعمل لجنة لحقوق الإنسان وعم بتساعد إنه بشكل إنه ناخد بعين الاعتبار حقوق الإنسان في المغرب. نعم. اللجنة موجودة. نعم.
عم بيتابعوا وقت اللي بيجي بيحكوك بالحقوق الإنسان في الحسيمة. نعم. أوكي، إنه إلهم حق هن مانيفستي التظاهر، حق التظاهر. نعم. ما حدا بيمنعهم يتظاهروا بالمغرب، وعملوا منها قصة ودخلوا الحبس، بس مش اللي كانت تظاهروا، هنالك محاكمات واعتقالات وعملوا منها قصة، وفي نعم. ناس عذبوا وفي السجون ب20 سنة. حرام، هذه مسألة ديسيسي. أنا بس ولكن هناك ناس بدي أسألك سؤال، وهناك منظمات عالمية بدي أسأل سؤال. الساندراج بنفسها قالت أن كان هناك تعذيب، فلا يمكن أن نجد. وكانت هناك أيضا أحكام، كانت هنالك أحكام قاسية من قبل القضاء. 20 سنة. نعم. أنا بدي لكن دعني زينة، عفوا دعيني أسأل أبو بكر الجامعي. أبو بكر، هذا الجانب فيما يتعلق بالتراجع، أنت كنت أحد رواد ما يسمى بالصحافة المستقلة في المغرب في نهاية التسعينيات القرن الماضي، وفي الفترة التي تزامنت مع وفاة الحسن الثاني واعتلاء محمد السادس للعرش. حينما تقارن وضع الصحافة أو هامش الحرية الذي كان لديها آنذاك والوضع الحالي، ماذا تقول؟ والله الناس لا يصدقوني لما أقول أن أنا كنت مدير نشرة للجورنال إبدومادير وللجورنال لمدة 2 مع الحسن الثاني. لم أمنع، وتكلمت عن أفقر، وتكلمت عن لونا، وتكلمت على كل الأشياء. جاء محمد السادس السنة الأولى 2000 منعت الجريدة 2 مرة. ماذا أقول؟ الحسن الثاني لم يكن ديمقراطيا ل 38 سنة، ولكن في آخر مطافه فهم أن استمرارية الملكية مقيدة بانفتاح سياسي. لا أقول ديمقراطية، معناه أنه سمح لبعض الأصوات أن تتكلم. لنتذكر أن التناوب التوافقي وقع مع الحسن الثاني، دخول العدالة والتنمية للسياسة وقع مع الحسن الثاني. ما هي الفرق السياسية الجديدة التي دخلت السياسة مع محمد السادس؟ كل هذه الانفتاحات وقعت في السنوات الأخيرة، وأصيب السنوات الأخيرة للحسن الثاني. لما نتحدث عن هيئة الإنصاف والمصالحة، ليست هناك عدالة انتقالية ناجحة بدون تغيير النظام. لم يكن تغيير النظام في المغرب، فهذه التجربة فاشلة. في أفريقيا الجنوبية كان هناك تغيير النظام. في أمريكا اللاتينية كان هناك تغيير النظام. فما وقع بهذا هو أنه تبييض وتلميع صورة نظام بين قوسين جديد. ولهذا وانا متفق مع بن شمسي انه تم تكرار هذه المسائل. ما وقع بالريف. الاحكام ضد المتظاهرين احكام ترهب. لهذا كاين زحف المغاربه اللي كاين زحف اليوم للمغاربه للشبان المغاربه، لانه لا يجدون راحتهم في. شكرا جزيلا ابو بكر الجامعي. اذكر بانك اعلامي واستاذ جامعي مغربي. كما اذكر ايضا اشكر جزيل الشكر زينة الطيبي التي الفت كتابا مع زوجها شارل سامبرو وهو محمد السادس او الملكيه المتبصره. واشكر ايضا صديق حجي، واشكر كل من تابعوا هذا البرنامج من هذه الحلقه من برنامج منتدى الصحافه. دمتم بخير والى لقاء اخر.